حياكم الله، يا هلا ومرحبا. اليوم حلقة دلع. اليوم حلقة فيها طبق وايد كويتيين ما يعرفونه، او خلينا نقول نص الكويتيين ما يعرفونه، واللي يعرفونه لا يقول لا معروف، لا في ناس ما يعرفونه، ادري انا. الطبخة اليوم موش لحم وزدنا عليها الطين بلة وفقع. اللي حصل انه يعني البارحة هالجدر البارحة سويت اللحم فحته. هذه لحمة تيس هرفي كلش زينة، والريحة الحين اللي قدامي ريحة المروق طيبة جدا. حطيت اللحم على البارد بس ماي، وبعدين سقطت فيه اللحم والبهارات، وبعدين فوقه بصلة مقطعه بهالشكل هذا. وهذه النتيجة قدامكم الحين، طبعا على نار هادية كلش، خليته ساعتين. طفيت عليه على ما يوني الشباب مالوت التصوير، فقلت دامهم تعنوا لي دائما بسوي لهم موش لحم وفقع. مكوناتي شنو؟ طبعا عندي عيش منقوع بسمتي ابيض ناصع جدا، وعندي هالماش المنقوع بعد، واللي يسأل دائما عن ايش كثر ما ايش كثر، الثلث بثلثين، العيش ثلثين وهذا ثلث. كمون، محتاجين كمون راهي. لومي اسود، وجايب لكم اللونين هذول. اقول لكم ان انا افضل هذول اطعم. هذول بعضهم يجففونهم بالفرن، فتي في ريحه احراق شويه. فلفل اخضر، طبعا شيخ الطبخه الثوم والبصل، وضيف الشرف الفقع. خلينا ندش داخل. مثل ما انتم شايفين عزلنا كل شيء، شلنا المروق، الجدر نظفناه، شلنا البهارات اللي تحت والخماشير، اللحم طلعناه برا وكل شيء. نبي نبدا على النظيف. ها، عادة اذا المروق فيه دسم نبدا فيه الدسم، بس هني شايف انا الدسم قليل، راح احط شويه بس حق فرقاعه الثوم، شويه بس. حطينا شويه دهن عشان بس فرقاعه الثوم مع البصل. الحين انا بحط بصل خفيف، يعني هذا مجهزينه حق طبخه ثانيه ولا شيء، بس هذا كافي. وراح انزل ايضا شويه ثوم بالطريقه هذه، وبنحمس لما تطلع لي ريحه الثوم اصلا، عشان ما راح استخدم هني بهارات موليه. كل البهارات وكل الاغراض اللي احنا نبيها صارت بالمروق ودشت باللحم، وعطتنا ريحه الحين وايد جميله. بينت ريحه الثوم ممتازه جدا. اللحم انا فايحه بدون ما احط ملح، ما حطيت ملح. التمليحه راح تصير بالتلش على قياس هالاغراض هذه كلها. راح اقط انا الحين بهالاثناء اللومي الاسود ما يتعور. ممتاز. الحين اقدر انزل اللحم ياخذ ريحه الثوم والاشياء الطيبه. ما في شيء الحين ننطره يستوي، كل شيء تقريبا مستوي. بهالطريقه راح انزل الفلفل البارد. هذا ترى اختياري، انا احب طعمه مع الماش اصلا، فانتوا اللي ما يبي ما يحط، هذا بس من ذوقي انا. راح املح شوي حق اللحم عشان يتشرب، والحين انزل عليه الماش.
واملح بعد شوي، واعطيه كمية حسنة من الكمون. وانزل له بالراحة كذي، انزل له المروق كله، بس اللي تحت ما نبي. نزلنا المروق، نعطيه تقريبا ابو 10 دقائق، ابو 10 دقائق تقريبا ينضى الماش نص نضوه كذي، وبعدين احط عليه العيش. ولا ننسى الملك هذا ضيف الشرف، الفقع نقطه الحين، هم يعطي ريحه حلوه. واذا طلع منه ماي بعد كبوه، ماي خنين تحسه ريحه رمل الصحراء اللي يطق عليها المطر، نفس الريحه. الحين كذي نعطيه بو 10 دقائق. بس اجرب الملحه اول، اجرب الملحه اذا هي زينه ولا ازيد. تبي زود عشان العيش، هذه عشان العيش هالكميه. ونغطيه. فاصل. اوكي، وصلنا حق مرحله ان الماش استوى، واستوى شويه زياده، وهذا زين زين زين. الحين راح انزل عليه العيش وقايس الماي، اذا احتجنا زود زدناه. اوكي، ريحة الفقع عجيبة هني، وايد جميلة. بس خلونا نخلط كذي زين عشان لا يصير الماش بصوب وهذا بصوب. نخلطه زين. المموج على فكرة حالات العيش يكون مهموز، فاحنا نبي نطلعه مهموز هالشكل هذا. الامور طيبة. وين القفشة اللي نذوق فيها؟ الملحة صح. الحين ناخذ فاصل ثاني على ما يستوي العيش. وهذا مموشنا، نعبج كل شيء مع بعض. شوف لا زال فيه شوية مياهة على الأطراف، وأنا كبست العيش لأن نبيه شوية لين، كبسته على نار جدا هادية كذي. فهذا مموشنا الحين جهز، نخليه بس يترسى. وهالفترة أنا شوية يعان، فقع هذا ما بيه كذي. بهالفترة أنا لا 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 مجرم الطبخة، بنشوفها هني. يلا الحين هذه مموشتنا جهزت. طبعا له تسوي شيء ما تقدر، جماليته في الطعم، مو بالشكل الخارجي. الله، انا ودي بس نشوف مستوى نضج اللحم شلون ترف ولين. هذا مالت الخاصرة. ايوه، الضلوع شلون متفرفتة كذي. يبا حار. خلاص يا جماعة، نشوفكم على خير. شوف البخار طالع منه.